عندنا طماطيه حبايه وحده، وعندنا فلفله وحده حارة. هسه وين نخليه؟ نخليه هنا، لان انا راح اهرسها بنات، تصير شوربة خضروات. اهرسها كلش طيبة طعمها تصير، وحارة وزينة يعني للبلاعيم. اكمل وارجع لكم. خلينا الشعرية هسه، اكمل وارجع لكم. هسه ما بعد كملت شوربتنا، شوربة العدس بالخضروات. حبايب قلبي سهمكم العافية، لهنا وتنتهي حلقتنا. لا تنسون اللايك، فعلوا الجرس، وهاي اللارنج هم وياها كلش طيب، يعني مثل اللبلبة صارت. بنات جربوها، هسه راح انزل الطريقة. سهمكم العافية، مع السلامة.